سلام حبوبات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وتلقاكم هاد la vidéo بالصحة ولهنا. C'est la première fois نقابلكم ونهضر معاكم هكا، بصح معليش غير بالعقل باش هكا نولفوا ببعضانا. في la vidéo تاع اليوم راني رايحة نوري لكم شوية حاجات، شوية ما شريتهم لرمضان ان شاء الله. حاجات خفاف، الحاجات اللي نستعملهم، ما نجروش برك وما نكلفوش روحنا فوق طاقتنا. الواحد يشري على قيسو واش يقدر واش يحب، والحاجة اللي sûre من روحو يستعملها. انا اللي رايحة نوري لكم حاجات خفاف، يعني الكتاره شريت طواجن، ما شريتش حاجات هاك وهاك كيما service، ما شريتش كيسان، ما شريتش شغل، شريت الحاجات nécessaires. ان شاء الله تعجبكم la vidéo تاع اليوم وان شاء الله تكملوها la fin. بارطاجيت معكم تانيك recette تاع شلاضه مقارون، ان شاء الله برك تعجبكم هي تاني وتجي خفيفة بزاف، جربوها ما تندموش. انا هكذا بقى لي غير نقول لكم فرجه ممتعة. ما تنساش تدعموني، ولا راهي تشوفني pour la première fois نقولها ما تنساش ديري les j'aime وتشتركي في la chaîne باش هكا كاع نكبروا كيف كيف وكاع نطلعوا كيف كيف ونكونوا une famille ونطلعوا كاع كيف كيف. ان شاء الله نطلع بيكم وتلقاوني وهكذا نكملوا كيف كيف للاخر. فرجه ممتعة للجميع. Alors البنات، الحاجة اللي بدينا بها اللي هي المغارف والفراشط. شريت هذا الموديل، حبيت نبدل شوية، قلت باش هكذا نوع ونحي الموديل القديم اللي راه عندي. عاودت هاد شو كتشوفوا هكا، عاودتها 100 مرة، في كل مرة يبان يخرج وجهي في المغرف. Alors دوكا ça va، normalement c'est ريغليتها وما بانش وجهي. المهم شريت هاد المغارف والفراشط باش هكا نبدل اللي راهم عندي. و le prix تاعهم البنات شريناهم 45,000 للوحدة. هكا si نعطيكم même les prix باش هكا تعرفوا وين راهم يدوروا à peu près. كيما قلت لكم هذه 45,000 وهذه 45,000. صغار toujours نشريو يتبحروا، نشريو يتبحروا، mais هاد المرة راهم شدوا مازال ما تبحروش، alors ما شريناش. هذا شرينا هاد البلاطو، سمحوا لي دقيقة برك. Voilà، المهم هكذا باش تشوفوه، شرينا هاد البلاطو. سييت ندير لكم la vidéo هكا باش تخرج خير. شرينا هدايا، ماما تاني عجبها الكتاره، قالت لك يخرج مليح، l'enfant تحمر فيه، كي نحمرو فيه يخرج bien. Alors ديسيدات باش نشروه، و le prix تاعو 50,000 ولا 45,000، ما يفوتش هذا. شريت تانيك هديه، هاد la planche شريتها. شوفوا البنات ال prix تاعها بزاف حابط. انا هادو généralement ماشي نقطع فيهم ولا، mais toujours من داك نحب نقدم فيهم الاطباق تاوعي. Alors صبت هديه عجبتني وما عنديش هاد الموديل، عندي carrée صغيرة فيها هادوك اللي فيها ثقابين، normalement اللي يشوفوا les vidéos تاعي راهم يعرفوها، وعندي وحده فيها بابيونه هنايا. Alors شريت هديه باش هكا نبدل برك. هذه شريتها 15,000. شوفوا البنات شرينا هاد ال bras، ما نكذبش عليكم ما نعرفش la marque، ما نعرفش، jamais تلاقيت بها، ما نشكر لكمش حاجة يعني ما نعرفهاش. Alors درك قمرنا عليه كيما نقولوا خيرات ماما قالت لي نديو هذا، ومن الداخل كامل جاي inox. نجبد لكم تشوفوا. المهم هاوليك جاي inox وال prix تاعو 200,000. هنايا هاوليك هذا هو. المهم قلت لكم ال prix تاعو 200,000، قمرت عليه. مازال البنات ما نقول لكم شنو، ما نقول لكم ما تشروش، ما على باليش. المهم انا هنايا مالفا نحط les louches والحاجات اللي نحرك بيهم كامل، مالفا نحطهم في القجر. بعد القجر ولا ثقيل بزاف، alors j'ai décidé باش نفرغ هذاك القجر اللي نسحقهم ونستعملهم نحطهم هنايا ونحطهم فوق ال potager، واللي ما نسحقهمش نحطهم في جهة واحدة اخرى باش نعاود نفرغ هذوك القجوره. المهم شريت هديه اللي نحطو فيها، la matière تاعها بزاف مليحة وماشي من النوع اللي تصدد وكامل. هذه شريتها 52,000. من جهة واحدة اخرى شريت هادو ما البنات كي يتباعوا وحدهم، حنا كي شريناهم enfin كي هادو ما الكتاره ماما تشريهم. هادو ما كي تشريهم، هذا الصغير برك اللي راكم تشوفوا فيه بالك يا ربي 25 سنتيمتر هنايا، هذايا برك وحدو تشريه 25,000. Alors حنا لقينا هاد la série فيها ثلاثة، الكبير وال moyen والصغير. هاد la série شريناها ب 50,000. شوفوا les prix هادوما بزاف طحنا في enfin الحاجات اللي حبيت نشريهم كانوا les prix تاعهم بزاف abordables وملاح. المهم قلت لكم généralement هاد التفاتف الصغار كيما شفتوهم شغل جاو كاع راهم من 50 et tout. Bon ماشي كاع 50 mais شغل طحت في les prix ملاح، ماشي غاليين كيما الحوانت، enfin ماشي غاليين كيما الحوانت كامل. لا هنايا هنا il vaut mieux نخبي وجهي بالخمار. المهم alors البنات هنايا شريت هاد البقراج تاع لاتاي ولا ما نبيش كيفاش تقولوا له نتوما. المهم هادوما ما نلقاهم حتى 380 et pourtant ما فيه والو. شوفوا simple vraiment simple وما فيه والو، ما نلقى حتى يوصل حتى ل 380. Mais par contre هذا شريته ب 180 الف، وفيه هاد العفسة هنايا باش زعما ما تخرجلكش السخانه. هادية قلت لكم شريناه ب 180 الف. ومن جهة واحدة اخرى هادوما البنات كنت مقلبه عليهم الدنيا. هادوما كي شفتهم هادوما واحد الطاجين عينيا تحلو. هادوما spécial paella ولا نقولوا حاجة ديريها عجة ولا اي حاجة طيبيها كتكسري لها البيض من الفوق ولا شوفوا البنات بزاف هايلين. تقال، هذه الحاجة الاولى تقال. هذه الصغيرة كاع في la série، يبيع لكم بالوحدة ولا يبيع لكم la série كيما تحبوا نتوما. هذه صغيرة كامل، شوفوا يعني صغيرة كامل راهي الله يبارك ترفد. Alors انا واش درت، j'ai pris هادية صغيرة كامل و la moyenne. دوكا هادية تتباع 45,000، الصغيرة تتباع 45,000 و la moyenne تتباع ب50,000. Alors انا هادي ديتها ب45,000 وهادي تاني ديتها ب45,000. La qualité تاعهم بزاف مليحة وبزاف هايلة. انا هادو ما على بالي بلي مانيش رايحة نندم عليهم وراني رايحة نستعملهم. هذه هي هنايا. اوه alors هنايا هادو ما بالك الكتار راكم شفتوهم وشريتوهم et tout et tout. Alors شريت هاد les mini carafes تاع الزجاج، شريتهم هكا miel doré سموهم كيما تحبوا، mais كيما قال مول الحانوت هادو ال miel ولا المهم نتوما واش تحبوا تسموهم. سمحوا لي بزاف على صوتي. قلت لكم شريت هادوما كانوا كاينين transparents وكاين هكذا وكاين تانيك اللي مخلط les couleurs. Transparent 85، هذا 120، واللي فيه يجي transparent و les couleurs من تحت برك 100,000، وكاين اللي مخلطين les couleurs 150. Alors انا ديت هدايا 6 ب100,000 ب120,000 pardon. ودوكا شوفوا نوريكم دوكا المهم نكمل من بعد. شريت هذا البنات، هذا تاني coup de cœur تاعي بزاف حبيتو بزاف بزاف بزاف، وغير شفتو يعني عينيا هكا لصقوا فيه. المهم شريت هذا الطاجين كيما راكم تشوفوا فيه، تحبوا تطيبوا فيه، تحبوا تحطوا تسربيو فيه برك كيما تحبوا، كلش يرجع لكم البنات بزاف هايل. و شغل شريت، شوفوا الحاجات اللي شريتهم ما شريتهمش كبار، شريتهم على قيسنا حنا في الدار. Alors هذايا كاين الكبير وال moyen والصغير، هذا الصغير كامل يعني شوفوا راه الله يبارك يرفد لكم البنات، surtout لا كنتو 3 4 في الدار. هذا هو قلت لكم شرفت هذا، رفدتو ب 180، ال prix تاعو بزاف هايل، هو بزاف هايل تانيك. على بالي بلي هاد الحاجات ما رانيش رايحة نندم عليهم. و نزيد نجيب لكم دوكا حاجات واحد اخرين، عندي هادو وعندي هادو. Bon هادو ما بلا ما نكمل نكركر اللي راهم الاخرين. Alors هادو الطواجن هادو ما انا نستعمل البنات شغل beaucoup plus من داك نحب ندير des gratins هكا ونحب نخليه فوق النار، ما نحبش ندخل ليه الفوق، نحب نربح الوقت ونخليه فوق النار et tout. Alors شرينا هادوما، شوفوا باش ما نكذبش بابا شرا 3، شرا قيسنا حنا في الدار، enfin ما عرفش شراهم 35,000 للواحد. ومن بعد كي رحنا انا وماما نكملوا 3 الاخرين اللي راهم ليكا لقيناهم 25,000، 35,000 شراهم من الطريق، كان جاي من البلاد enfin من البلاد ولقاهم في الطريق، شراهم 35,000 الواحد parce que يعرف بلي نحب هاد الخنات الصغار. وانا وماما كملناهم كما قلت لكم ب 25,000 للواحد. يعني تقدروا تشرو على حسابكم نتوما، تقدروا تجيبوا. انا هذا on sait jamais الى جانا كاش واحد. وهنايا قلت لكم هاد المرة جبتها غير طواجن. هنايا شرينا هذا انا وماما، هذا الثاني ك moyen. شوفوا البنات، هذا نوريه لكم à l'aise، وجهي ما يبانش. المهم شرينا هذا تاع الطين، طاجين تاع الطين كيما كنديروا، يعني ما نكذبوش على بعضنا، اطباق تاع المراركه toujours يحبوا هذه الحاجات، وانا من النوع اللي نحب نخلط ماكلتهم parce que بزاف بنينه. المهم شرينا هذا، و toujours الغطاء تاعو البنات شوفوا لي يكون متقوب يخرج لكم الهواء، اللي ما فيهش الثقبه ما تشروهش parce que غير تحطوه في النار يترتق la vapeur هذيك وما عندوش منين يخرج. البنات شوفوا هادو هما باش تستعملوهم. دوك انا نعطيكم شغل الطريقة باش تستعملوهم. كي هادو كي اي حاجة تاع الطين، غليو الماء، ديروه في باسينه ولا غلقوا العين تاعكم، l'évier تاعكم، وحطوه ولا نتوما واش تحبوا. المهم الماء مغلي، كي تغليو الماء حطوا دوزان تاعكم تاع الطين، تشوفوهم كي يبداو يشربوا، هو الماء هكاك مغلي، خليهم يباتوا زعما حتى الغدوه من داك الصباح تلقايه الماء هذاك برد وهادوما يكونوا واجدين. enfin غير تحطوهم تشوفوا بلي شغلهم يشربوا في هذاك الماء، ما تغلي لا الحليب ما تسخني. بصح شنو يحبوا النار ناقصه، باش ما نكذبوش يحبوا النار ناقصه، و toujours خبيتوهم في الماء مغلي وصباح نوضي طيبي، ما تكسري راسك، ما تغلي لتر حليب، ما تغلي نص لتر. المهم دوكا ندوزو لحاجة واحدة اخرى، اما بقاوش بزاف normalement. هنا شرينا هاد المقيله تاع حبه بيض وحده، ما نكذبش عليكم ما شفيتش le prix تاعها. الطاجين هذاك تاع الطين شريناه 140، و شرينا هذه ما حبايش شحال، ما نكذبش لا اله الا الله. هنايا البنات كيما راكم تشوفوا شريت هاد السلة باش برك نحي هذيك الباسينه ال violet اللي نحط الماعن يقطروا فيها. enfin كيما قلت لكم كاين وحده نحط فيها après ما ينشفوا يقطروا كامل نحط فيها، وهذه حنحطها باش برك قباله من الماء، sinon الاخرى نفسدها. باش ما نفسدش الاخرى هذه نقطر فيها، والاخرى مور ما يقطروا نعاود نحطهم فيها parce que. وهنايا كيما راكم تشوفوا هذا التحتاني les bols، وهذا الفوقاني باش نحط فيه هذوك الطباسه ال plat et tout. و en dernier بالكنا شرينا كوكوط قيسنا. حنا toujours شوفوا كنا غاشي غاشي غاشي، ومن بعد شغل فرغت الدار هكذا وين شرينا كوكوط قيسنا، parce que la cocotte اللي كانت عندنا وقيله تاع 6 لتر، هي الصغيرة اللي عندنا تاع 6 لترات ولا 5 ولا ما باليش. المهم راكم تعرفوها la cocotte هذيك. alors نحيناها وشرينا هذه la cocotte، شوفوا بزاف هايلة، سياتها ماما طيبت فيها، جات بزاف تحفة طيب. وهذه هي la cocotte. هذا واش شريت. Le prix تاع السلة هذيك 200,000، و la cocotte شفناها عند بزاف حوانت 1,200,000، 1,100,000، mais حنا كي شريناها ب800. كانت هذه ب800 واللي كبيرة عليها 880 ولا حاجة هكا، mais حنا شغل ماشي على حاجة حبينا ندو وحده صغيرة. هذا واش شرينا لرمضان ان شاء الله يا ربي وحيينا نصوموه بالصحة والهنا. هذا مكان شغل عندنا طبيعة كيما نقولوا فال، toujours نسميو هذا فال تاع رمضان. هادو هما. bon دركا مازال باش نحط هادو هما في الكوزينة، bien sûr نقيها، ندير لها nettoyage، نفرغ الحالة، نحي كاع واش ما نسحقش، parce que عندي بزاف بزاف خردات لازم نحيهم ومن بعد ان شاء الله باش نحط هادو ما نستفهم، و même temps نحط هذاك الطاجين اللي راهو منا يبان شوية تاع الطين هذاك نحطو يتشمخ. كيما هادو الصغار هادو كنت شمختهم من قبل، parce que كيما قلت لكم شريتهم على deux fois، شمخت الجداد وشمخت القدام. عندي déjà واحد شغل هكا قدرات صغار individuels، كل واحد تاعو تانيك، انا رايحة نستعملهم على بالي نخليهم. هذه هي، ان شاء الله يكونوا عجبوكم، ان شاء الله les prix شغل يكونوا ساعدوكم تاني باش تعرفوا وين راهم يدوروا à peu près. هذه هي، شوفوا كيفاش راهي الحالة هنا. انا دركا نلم هادوما. Hop، هنا درك انا نلم الحالة هذه ونتلاقاو في الكوزينه كما يقولوا التوانسه. وهنايا البنات رانا رايحين نديرو شلاضه مقارون كيف كيف، تجي خفيفة وبزاف بنينه. يعني المكونات تاعها على حساب نتوما واش تحبوا تكثروا، نتوما على حساب واش تحبوا تنقصوا. وصفه بزاف هايلة وخفيفة. انا هنايا كنت حطيت المقارون تغلي، حطوا اي نوعية تحبوها، يا تحبوا rossoles يا تحبوا بابيون يا تحبوا نتوما واش تحبوا. انا هنا قطعت les morceaux تاع فروماج، انا هنا استعملت ال gruyère، نتوما استعملوا واش تحبوا. قطعت الطوماطيش ودرت ال maïs كما قلت لكم البنات، ديروا فيها واش تحبوا والكميه على حساب نتوما شحال ولا شحال غليتوا المقارون، la quantité تاع المقارون. انا هنايا ما درتش زيتون normal، درت زيتون cassé وقطعته هكا مدور، يجي بزاف بنين ويزيد نص في البنه. اللي يحب يزيد لها la mayonnaise bien sûr يزيد لها، واللي ما يحبش يزيد كيما انا هنايا ما زدت لهاش. هذا واش درت لها البنات، زدت لها هنايا ماشي la moutarde، هذه c'est la vinaigrette تاعي، la sauce تاعي. بصح وشنو كانت جامدة في الفريجيدار على بها صرا لها هكاك. بصح دوكا هنا راني رايحة نحط المقارون، دوكا هنا دوب. المهم هنا حطيت la quantité تاع المقارون، انا استعملت نص paquet وانتوما استعملوا شحال تحبوا، وحركتها. ونزيد لها ال thon البنات. انا هنايا ال thon.